عليها. هي مو طفلة، هي لوحة. مرحبا، شو اسمك حبيبتي؟ أبرار؟ هي إلك من رب العالمين، تفضل. وين أهلك؟ من وين حضرتك؟ من الدير؟ أمانة، انت قرايبي. شو تعملي لحالك لهون هيك بدون حذاء بدون شيء؟ نعم؟ يا قلبي خجلتي؟ طيب أنا آسف. سلمي لي على الأهل ولا تخليهم يخلوكي هيك بدون حذاء، ماشي؟ روحي على المدرسة يعني. لبعض. كمان هون في عازف. ما شاء الله. حبيبي كل سنة وانت سالم، طمني عنك، شو اخبارك؟ بيسلم عليك. كيفك حبيب قلبي؟ لنطمن على مين انت. هذا شرف إلي، الله يحفظك. وين هالغيبة؟ وين؟ انا موجود. أكيد هذا شرف. عناي، بس أول مرة بشوف العود معي. أنا صراحة فكرت شخص ثاني، ما شاء الله فنان. لا العود تدربت عليه من شي 3 شهور ونص هيك. الله يقويك ويحميك. حضرتك فنان صح؟ أنا بحب الموسيقى. وعندك عضوية بنقابة الفنانين صح؟ ما عم تلقى الدعم. هذا العمل من النقابة. ما اشتغلت بالعيد برمضان؟ وين؟ لا لا ما بغير محلي. هون يعني. ما بتخلى عن احسن شيء بتعمله والله. هيك عامة الشعب تشوفه وتشوفني. ايوه. مش حتى اروح ورا البرامج والتيك توك والشو عرفني والامور هيك، وانطر الدعم من المشاهدين اللي برا هون. لا الدعم من رب العالمين. ايوه. غير سلام. تستاهل كل محبة وخير، وان شاء الله شوفك هيك دائما ناجح ومنور. بس قبل هي إلك هدية، انه ما شفتك بالعيد معلش تاخذها. حبيبي الله يكرمك، خيرك. الله يحفظك، خير من رب العالمين وانت تستاهل. وبنختم معك ب شو حابب تهدينا؟ ايه اكيد، وكل حدا بيجي لازم يدعمك لانه تستاهل، رح ندعمك على طول ان شاء الله.